السلام عليكم واهلا بيكم من جديد. النهارده معانا ان شاء الله عطل في جهاز لينوفو، الموديل الخاص بالمذر بورد. فانا كده نظهر الموديل بتاع المذر بورد، والموديل بتاع المذر بورد بتاعتنا NM-C 952 عشان الناس اللي حابه تنزل سكيماتيك وبورد فيو وتبتدي ان هي تتابع معانا. تمام. طيب الجهاز بتاعنا شغال بشكل كامل، شغال باور وداتا بشكل كامل من غير اي مشاكل، ولكن الكلام ده على الرامات الانتجريتد اللي هي 4 جيجا او الرامات المدمجه معايا على البورده. ولكن انا لما بوصل اي رامه خارجيه على الجهاز بتاعي ما بيشوفش الرامه ولا اكن انا ركبت اي رامه، وما بيقراش اي رامه بتركب في السلوت ده. تمام. خلونا كده نشوف العطل بتاعنا، او خلونا نشغل الجهاز على الرامات الانتجريتد بس من غير اي رامه خارجيه. انا هبتدي دلوقتي ان انا اوصل الباور سبلاي، وهضغط على النوفو باتون اللي هو موجود معايا في جنب الجهاز، مش الباور باتون، عشان بس ادخل قائمه السيت اب. هبتدي ان انا اشغل الجهاز بتاعي. الجهاز بتاعنا دلوقتي اشتغل. انا محتاج ان انا ادخل سيت اب، وبالتالي هدخل على النوفو باتون ونختار بايوس سيت اب عشان بس نشوف الرامات بتاعتنا. وزي ما احنا شايفين كده السيستم ميموري عندي هنا موجودة 4 جي بي. تمام. خلونا نفصل الجهاز بتاعنا، وهنبتدي ان احنا نوصل رامة خارجية ونشوف هل الجهاز هيقراها معايا ولا لا. طبعا الكلام ده كله انا عملته بعيد عن الكاميرا، ولكن انا حابب ان حضراتكم تكونوا متابعين معايا المشكلة من البداية للنهاية. انا دلوقتي ركبت رامة في السلوت الخارجي، وهبتدي ان انا اشغل الجهاز برضو مرة تانية من النوفو باتون عشان ندخل على قائمة السيت اب. دلوقتي انا شغلت الجهاز. نفس الموضوع برضو هختار السيت اب او البايوس سيت اب اللي هي تاني قائمة معايا او القائمة اللي في النص. وزي ما احنا شايفين كده سيستم ميموري، وبرضو 4 جي بي او 4 جيجا بايت اللي هي الرامات المدمجة معايا على المذر بورد. وطبعا الزبون نفسه او صاحب الجهاز نفسه جرب اكتر من رامة، وهنا عندي برضو في المكان انا جربت اكتر من رامة موثوق منها، ونفس النتيجة. الجهاز برضو ما زال ما بيقراش الرامات الخارجية، وشغال فقط على الرامات الانتجريتد. تمام. طيب بالنسبة للعطل اللي موجود معانا النهاردة، ممكن أكتر من مشكلة تسبب لي نفس العطل اللي احنا موجودين معاه دلوقتي. من ضمن المشاكل اللي ممكن تسبب لي نفس العطل ده، لو في أي فولتية من فولتيات تغذية الرامات ما وصلش معايا لعند سلوت رامات أو سوكت رامات، ممكن يسبب لي نفس المشكلة. وبما إن احنا في DDR4، طبعا احنا درسنا الموضوع ده قبل كده بالتفصيل، فالدي دي ار 4 بتاخد 5 فولتيات: فولت الاس بي دي، الفي بي بي، الفي دي دي، الفي تي تي، وفولت الريفرنس. لو في اي جهد من الخمس جهود دي ما وصلش معايا لعند سوكت رامات، ممكن يسبب لي نفس المشكله. كمان لو في اي فصل ما بين المسارات الخاصه بالداتا ما بين سوكت الرامات والميموري كنترول المدمج داخل المعالج، ممكن يعمل لي المشكله دي، سواء كان الفصل ده في سوكت الرامات بحد ذاته، او المسارات نفسها فيها مشكله، او في بنه او كوره من الازير تحت المعالج بتاعي تكون اللحام بتاعها مش مظبوط، او حصل لها كروجن او ايا كان اللي حصل. لو فصلت اي بنه من البنات الخاصه بالميموري كنترول، في الحاله دي طبعا برضو هيسبب لي نفس العطل. وعشان كده احنا ان شاء الله النهارده هنشتغل بكارتين او نوعين من كروت التستر الخاصه بالرامات. هنبتدي بيه طبعا اول حاجه الفولتات، نتاكد ان الفولتات كلها سليمه لعند سلوت رامات. وبعد كده هنشتغل على مسارات الداتا اللي بتكون معايا ما بين سلوت الرامات او سوكت الرامات والمعالج او الميموري كنترول المدمج داخل المعالج. تمام. خلونا كده نبتدي الاول
الفولتيات بتاعة الرامات بتاعتنا. وانا معايا هنا التستر DDR4، وهنبتدي ان احنا نشغل البوردة بتاعتنا. تمام، خلونا كده نضغط على النوفو بutton، وزي ما احنا شايفين كده، خليني بس اقرب لك الصورة شوية. انا في عندي هايلايت على فولتية ال VTT، ومعنى كده ان انا في فولتية ال VTT عندي فيها معايا مشكلة. تمام، طبعا ممكن يكون التستر نفسه مش نظيف او السلوت نفسه مش نظيف. خلونا كده نتأكد من الكلام ده. يعني انا لما بحرك التستر نفسه في السلوت بتاعي، بتبتدي الفولتية تتظبط معايا. تمام، طيب ممكن تكون التستر اللي انا شغال بيه ده فيه مشكلة او عايز ان هو يتنضف. خلونا كده نجرب التستر التاني، وبرضو نفس الاداء بيأدي معايا التستر ده. وبرضو هشغل الجهاز بتاعي باور، والتستر التاني برضو مديني نفس المشكلة في فولتية ال VTT. تمام، طيب خلونا كده نضغط. يعني أنا لما بضغط على التستر نفسه بتبتدي الفولتية بتاعتي تكون سليمة معايا. تمام، الكلام ده غالبا معناه إن أنا السوكت بتاعي ممكن يحتاج تنظيف وتنتهي المشكلة لعند النقطة دي. تمام، خلونا كده نجرب التستر التاني اللي هو التستر الخاص بمسارات الداتا. حاول بس ان انا اقرب لك على التستر شوية عشان الصورة تكون واضحة بالنسبة لك. يعني كده الصورة ممكن تكون واضحة وتكون ظاهرة لحضرتك بشكل افضل. وزي ما احنا شايفين كده، انا كل الليدات عندي شغالة من غير اي مشاكل، ما عدا الليد ده والليد ده. الليد ده لما انا بضغط على التستر بيبتدي ان هو ينور معايا. يعني انا كده الليد مش منور، ولكن لو ضغطت يعني اهو بدأ ينور معايا، ولكن الليد ده هو اللي فاصل بشكل كامل. تمام، دلوقتي هنشوف الليد ده خاص بايه عن طريق السكيماتيك والبورد فيو الخاص بكارت التستر نفسه، ونشوف الاشاره دي بالظبط واصله معايا لايه على البورده. ونبتدي ان احنا نعمل شويه قياسات كده عشان نتاكد هل المشكله بتاعتي من السلوت نفسه، ولا من المسار، ولا من لحام المعالج. تمام، طيب دلوقتي معانا البورد فيو الخاص بالتستر نفسه، فهنتابع الليد اللي كان فاصل عشان نشوف المسارات الخاصه بالاشاره بتاعتنا. تمام، ده طبعا الليد اللي كان فاصل معايا اللي هو متسمى معايا على التستر الدي 60. والدي 60 هنا متوصل معايا على بنتين، البن رقم 134 والبن رقم 394. طبعا 394 دي احنا مش هناخد بيها، وسبق ناقشنا الكلام ده، لان اساسا سلوت الرامات ما فيهوش بنات بالاسم او بالرقم اللي هو 394، وبالتالي الاشاره بتاعتي اسمها او البن بتاعي رقمه 134، وده اسم الاشاره اللي هو MA اندرسكور نيفن. تمام، طيب خلونا دلوقتي نروح للبورد فيو بتاعنا بتاع البوردة نفسها عشان نشوف البن رقم 134. ده سلوت الرامات. طبعا هننزل كده تحت شوية عشان نوصل للبن رقم 134، وده اسم الإشارة على السكيماتيك والبورد فيو بتاعنا. فأنا كده هناخد اسم الإشارة بتاعتنا ونبحث فيها أو نبحث بالإشارة دي داخل السكيماتيك. دي الإشارة بتاعتنا زي ما احنا شايفين، وادي فعلا البن رقم 134. عايزين نتتبع دلوقتي مسار الإشارة دي. والإشارة دي زي ما احنا شايفين كده واخدة 1.2 فولت عن طريق مقاومة اللي هي الار دي 91. تمام، ولكن اخد بالي بس ان الار دي 91 موجود جنبها علامة الآت، وده معناه ان المقاومة دي اساسا على البوردة مش موجودة معايا، وبالتالي الإشارة دي مش واصلة ب 1.2 فولت. لو كررنا كده عملية البحث مرة تانية، لأن ممكن تكون جاية لي من مسار تاني، هنلاقي إن مفيش أي نتيجة للبحث، وبالتالي البنة دي فلوت أو مش متوصلة معايا بأي حاجة على المذر بورد. وبالتالي كارت التستر لما اداني إن البنة دي فيها مشكلة،
كارت التستر في الحاله دي ممكن يخدعنا، وعشان كده لازم بعد ما ناخد الاشارات بتاعتنا بالتستر بتاعنا، لازم لو في اي مشاكل عندنا في بعض الاشارات لازم نشوف الاشارات دي داخل الاسكيماتيك. وطبعا سبق وناقشنا الكلام ده قبل كده بالتفصيل. فاذا كارت التستر او بنات الداتا بالنسبه لي في الوقت الحالي يعني تعتبر سليمه بنسبه كبيره. تمام. طيب، من ضمن الحاجات اللي احنا لازم ناخدها بعين الاعتبار هي عملية التوافقية ما بين الرامات بتاعتي وما بين المعالج. طبعا المعالج اللي راكب معايا على البوردة ده الرقم بتاعه اللي هو الانتل كور اي 7 جيل 10 510 يو. خلونا كده ننزل تحت شوية عشان نشوف الأنواع اللي ممكن يشتغل عليها المعالج ده من الرامات. تمام. المعالج ده بيشتغل معايا على 3 أنواع أو 3 بسات من الرامات أو 3 ترددات مختلفة من الرامات: الدي دي ار 4 2 3 ستات، والال بي دي دي ار 3 2 1 3 3، والال بي دي دي ار 4 2 9 3 3. لازم لما نغير رامة على الجهاز بتاعنا لازم تشتغل أو تلتزم حضرتك بنفس الترددات الخاصة بالرامات. تمام. وطبعا بعيدا عن الكاميرا، احنا برضو عملنا الكلام ده، جبنا اكتر من رامة توافق الشروط بتاعة المعالج بتاعتنا وجربنا ونفس النتيجة برضو. تمام. طيب، يبقى احنا دلوقتي في الوقت الحالي اتاكدنا من سلامه مسارات الداتا ما بين سلوت الرامات وما بين الميموري كنترولر. حتى الاشاره اللي كان فيها عندي مشكله على التستر من خلال السكيماتيك او من خلال المخطط، احنا عرفنا دلوقتي ان الاشاره دي ده الوضع الطبيعي بتاعها في المذر بورد اللي احنا موجودين معاها دي. كمان برضو اتاكدنا من شروط الرامه بتاعتي اللي يبدا المعالج بتاعي يتعامل معاها، وحققنا للمعالج او جبنا رامه بتحقق نفس الشروط اللي بيطلبها المعالج بتاعي. ولكن خلونا دلوقتي نرجع للنقطة اللي احنا كنا فيها بالنسبة لجهود التغذية أو الباور الخاص بسلوت الرامات. تمام. دلوقتي أنا موصل تستر ليو اس بي عشان نقدر نتابع إن البوردة بتاعتي اشتغلت معايا ولا لأ. وخلونا كده نزوم على التستر بتاعنا. تمام. هبتدي أوصل دلوقتي الباور سبلاي، وكمان هشغل المذر بورد بتاعتي عشان نبتدي إن احنا نتابع الإشارات دي تاني. زي ما احنا سامعين دلوقتي كارت التستر قال ان المذر بورد بتاعتي اشتغلت معايا باور وداتا من غير اي مشاكل. ولكن برضو نفس الملاحظه اللي احنا كنا فيها، فولت الفي تي تي عندي فيه مشكله. وزي ما احنا شفنا لما انا كنت بضغط على التستر بتاعي بالطريقه دي، الفولت بتاعي بيبدا ان هو يظهر او فولتيه الفي تي تي بتطلع بصوره سليمه معايا. ولما بسيب ايديا بالشكل ده بيديني ايرور. الكلام ده معناه ان انا السوكت معايا بيعلق او في مشكله عندي في السوكت. طبعا بعيدا عن الكاميرا انا نظفت السوكت معايا بشكل كويس، ولكن نفس الوضع اللي احنا موجودين عليه. تمام. لما بضغط بالطريقه دي على التستر بتاعي الفولتيه الفي تي تي بتبدا تظهر معايا من غير اي مشاكل. ولما بسيب التستر فولتيه الفي تي تي بتديني الايرور اللي احنا شايفينه ده. تمام. طيب، احنا دلوقتي هنعمل عمليه محاكاه لكل اللي حصل ده. يعني ايه الكلام ده؟ يعني هنجيب الرامه بتاعتنا بالشكل ده وهنركبها مكان التستر، وهنبتدي نحاكي عمليه الضغط اللي احنا كنا بنعملها على التستر بتاعي. يعني انا هبتدي دلوقتي ان انا اشغل الجهاز بتاعي واضغط على الرامه بالشكل ده، ونشوف هل الرامه بتاعتي هتقرا معايا على السيت اب او البورده بتاعتي هتقرا الرامه بتاعتي ولا لا، ونشوف ايه هي النتائج اللي احنا ممكن نقدر نحصل عليها. تمام. طيب، دلوقتي انا ضاغط على الرامه، هبتدي اوصل الباور سبلاي بتاعي وهضغط على النوفو باتون عشان اشغل الجهاز بتاعي باور ونراقب اللي هيحصل معانا. يعني الجهاز طول في الفتح، او لعند دلوقتي الجهاز ما جابش معايا اي بيانات، وده معناه ان هو بيحاول يقرا الرامة بتاعتي، ولكن برضو انا في عندي مشكلة. طيب، خلونا نكرر العملية دي مرة تانية، ولكن انا هحاول بس ان انا اظبط الكاميرا عشان اقدر بس ان انا اضغط على الرامة بشكل كويس. انا دلوقتي قلبت اللاب. تمام. وهضغط على الرام بشكل كويس، وبعد كده ابتدي ان انا اوصل الباور سبلاي بتاعي. دلوقتي انا وصلت الباور سبلاي بتاعي، ابتدي ان انا اشغل الجهاز. ودلوقتي انا شغلت الجهاز. والجهاز بتاعنا زي ما احنا شايفين كده جاب بيانات. خلونا كده ندخل على
سيت اب، ولكن نفس النتيجة برضو مديني 4 جيجا رامات. وطبعا 4 جيجا رامات معناها ان ده الرامة الداخلية، وبرضو الجهاز بتاعي ما قراش معايا الرامة اللي احنا مركبينها. تمام. على اي حال من الاحوال، طالما انا في فولت الفي تي تي عندي بيعلق معايا بالشكل ده، خلونا كده نبتدي ان احنا نحل الموضوع ده حل جذري. وطبعا ممكن حد يقول لي ان احنا نحاول نشوف البنات، ولكن طبعا انا بفضل الحلول الجذرية عشان الجهاز ما يرجعليش تاني. وبالتالي الحل اللي احنا هنشتغل عليه في الوقت الحالي ان احنا هنغير سلوت الرامات بشكل كامل.
طيب دلوقتي زي ما احنا شايفين انا دلوقتي قفلت الجهاز بتاعي عشان نبتدي ان احنا نجرب ونشوف هل في اي نتائج ايجابيه ولا لسه المشكله موجوده عندي. ولكن انا عايزك بس تلاحظ ملاحظه مهمه جدا خاصه في اجهزه لينوفو زي ما احنا شفنا قبل كده. ان انا استخدمت في رفع السوكت ده اللو ميل سولدرنج او الروزا اللوي، وكنا طبعا عملنا عليه فيديو قبل كده. فاجهزه اللينوفو خاصه انت مجبر ان انت تستخدم الازير ده، انت ما عندكش رفاهيه الاختيار. طيب الكلام ده ليه؟ الكلام ده عشان اجهزه اللينوفو كل الناس اللي شغاله في الصيانه عارفه ماده الاندر فيل اللي هم بيحطوها تحت الرامات عندي، اللي هي الماده السمراء اللي موجوده قدامي دي، وكمان الماده دي بيحطوها تحت المعالجات والشيبات وشيب الفيجا. الماده دي لو حضرتك سخنت زياده عن اللزوم هتبص تلاقي ان في كور ازير طالعه عندك. على سبيل المثال لو احنا سخنا في المنطقه دي بدرجه حراره عاليه هنلاقي ان الكور الازير بتاعه الرامه نفسها طالعه معايا. وطبعا الحل الوحيد بالنسبه لي في الحاله دي لازم ارفع الرامه واعمل عمليه ريبولينج وبعد كده اركب الرامه من جديد. وبالتالي لازم في اجهزه اللينوفو استخدم درجات حراره قليله جدا جدا في التسخين. لو انا بسخن جنب مثلا الرامات او جنب المعالج او جنب شيب الفيجا اي حاجه محطوط عليها الاندر فيل بتاع الخاص بشركه لينوفو، لازم درجه الحراره بتاعتي لما انا اسخن لازم اكون حريص جدا جدا معاها. عشان كده احنا استخدمنا اللو ميلت سولدرنج. تمام. طيب خلونا نبتدي دلوقتي ان احنا نركب تستر الرامات بتاعنا، واحنا مهتمين طبعا في الوقت الحالي بفولتيه الفي تي تي، والمفروض ان هي تشتغل معايا ما تدينيش اي ايرور من غير ما اضغط على تستر الرامات. تمام. هنبتدي دلوقتي نشغل البورده بتاعتنا باور، وانا طبعا حاطط تستر اليو اس بي عشان زي ما احنا شايفين كده مبدئيا تستر الرامات عندي مفيش اي ايرور عندي، كل الفولتيات ظاهره معايا بشكل سليم بما فيها فولتيه الفي تي تي، وكمان الجهاز بتاعي اشتغل باور وداتا. تمام. طيب دلوقتي بقى نيجي للحظه الحقيقه، هنبتدي نرفع التستر بتاعنا. وانا عندي هنا في موجود رامه، الرامة دي للاختبار هي 2 جيجا، ولكن أنا اللي يهمني في الوقت الحالي إنها تكون شغالة، يعني الرامة دي بس just for test. وخلونا نبتدي إن إحنا نشوف بقى من قائمة السيت أب هل الرامات بتاعتي اشتغلت ولا لسه المشكلة موجودة عندي. أبتدي إن أنا أشغل الجهاز. أنا دلوقتي دوست على زرار الباور، والجهاز فتح داتا. خلينا ندخل كده على قائمة السيت اب، وزي ما احنا شايفين ادي السيستم ميموري عندي، وزي ما احنا شايفين ارت 6 جيجا، ال 4 جيجا اللي هي الرامات الانتجريتد الاساسيه اللي موجوده معايا على البورده بتاعتي، وال 2 جيجا اللي احنا شغالين بيها عشان نختبر بيها الجهاز. وزي ما احنا شايفين الحمد لله الجهاز اشتغل معانا من غير اي مشاكل. وبكده نكون وصلنا لنهايه فيديو النهارده، وكالعاده كل اللي محتاجينه منكم دعوه من القلب.